أهلا بيكم. النهاردة في مطبخ ليليان هنعمل مع بعض لحمة محشية بالخضار، وهنعمل معاها صوص جريفي كريمي كده ويدفي في الجو اللي ابتدى يسقع. وأحلى حاجة إن كلها في حلة واحدة، وكمان هنقدمها مع بطاطس مهروسة. أول حاجة هنجهز الحشوة بتاعتنا. معانا بصل وفلفل أخضر وألوان وفصين توم مقطعينهم شرايح كده، وكمان معانا شوية من الجزر مكعبات. أنا كان عندي من الفريزر. لو عندكم جزر فريش قطعوه برضو شرايح رفيعة علشان يبقوا كلهم شكل واحد. هنشوح الخضار كله على الطاسة تكون كبيرة شوية، علشان بعد كده هنسوي اللحمة في نفس الطاسة دي، وهنسيبهم لغاية ما يطروا شوية علشان واحنا بنحشي اللحمة يبقى الخضار طري سهل ان احنا نلفه. وهنحط عليه ملح وفلفل بس، مش هنحط اي حاجة تاني، ونقلب فيه لغاية ما يدبل وياخد لون بسيط قوي. زي ما انتوا شايفين الخضار كله لسه لونه ما اتغيرش وبس طري شوية، لسه هيكمل تسويته جوه اللحمة. انا حطيته في طبق عشان يبرد شوية، وجهزت معلقة من المستردة وطبق كده فيه ملح وفلفل، وجهزت قطع اللحمة بتاعتي. دي شرايح اللحمة من وش الفخدة. يفضل تجيبوا قطع يكون فيها الشكل الرخامي زي ما انتوا شايفين كده، ده بيبقى طري بعد كده في التسوية. وكمان علشان نطريه اكتر ونرفعه شوية هندقه بمدق اللحمة، هيخلينا ناخد القطعة ارفع شوية، وكمان ده بيساعد ان هو يطري الانسجة بتاعة قطع اللحمة. القطعة دي بيبقى اسمها هنا توب راوند ستيك. بعد ما دقينا اللحمة بتاعتنا كويس هنبتدي نتبلها بشوية من الملح والفلفل ومعلقة صغيرة قوي من المستردة. نفردها كده بايدينا عليها كويس عشان تغطي كل وش اللحمة قبل ما نحط الحشوة بتاعتنا. بعد كده هنبتدي ناخد كمية من الخضار بتاعنا مناسبة لقطعة اللحمة، علشان لما نلفها مفيش حاجة تخرج منها. وبعد كده هنلف اللحمة بتاعتنا كويس من الناحية الكبيرة في القطعة بتاعت الستيك، هنلفها حلو ونضغط عليها كده. وبعد كده هنقفلها بخلة السنان علشان ما تفتحش وهي بتستوي. طريقة سهلة قوي وما خدتش وقت في التحضير خالص. بنفس الطريقة هنلف القطعة التانية ونكمل كل كمية اللحمة اللي عندنا. اهم حاجة اضغطوها كويس وانتوا بتلفوها، وقفلوها بخلة السنان حلو. بعد ما جهزنا اللحمة بتاعتنا هنجيب نفس الطاسة حطينا فيها معلقة من الزبدة ومعلقة من زيت الزيتون، وهنبتدي ندي رولات اللحمة اللي احنا حشيناها صدمة كده من الناحيتين لغاية ما تاخد لون من كل ناحية على نار عالية. مش هتاخد دقيقتين منكم على كل ناحية، هتلاقوها خدت لون بسرعة. واول ما تاخد لون من الناحيتين هنكون مجهزين جنبنا شوربة لحمة. ممكن انا كان عندي شوربة في الفريزر طلعتها وسخنتها كويس، او لو ما عندكوش شوربة ممكن تجهزوا مية مغلية وتحطوا فيها مرقة، بس طبعا انا ما بفضلش ان احنا نستخدم المرقة، لكن لو ما عندكوش يعني ممكن تعملوا كده. وهنبتدي نزود شوربة اللحمة حوالين الرولات بتاعتنا. احنا مش هنغطيها خالص، هتبقى تقريبا 3/4 الارتفاع بتاع رولات اللحمة علشان تسويها. وهنغطيها ونسيبها تستوي حوالي 45 دقيقة. طبعا سوى اللحمة بيعتمد على نوع القطعة اللي انتوا استخدمتوها. اهم حاجة في نص التسوية كده نقلبهم من الناحيتين علشان تستوي من كل ناحية كويس. واللحمة بتاعتنا بتستوي انا هجهز البطاطس المهروسة. حطينا في حلة مكعبات البطاطس بتاعتنا وحطينا عليها مية مغلية وملح، واول ما تستوي هنصفيها من المية، نحط عليها مكعب كبير من الزبدة وملح وفلفل، رشة من الثوم ورشة من جوز الطيب، وهننزل بشوية صغيرين من اللبن واحدة واحدة كده. نبتدي نهرس البطاطس. لو حسينا انها لسه تخينة هنحط شوية تاني من اللبن لغاية ما توصلوا للقوام اللي انتوا بتحبوه للبطاطس المهروسة. لو بتحبوها تخينة شوية او بتحبوها اخف من كده ممكن تزودوا لبن لغاية ما توصلوا للقوام اللي انتوا عايزينه كده. اللحمة بتاعتنا كمان كانت استوت. انا جهزت معلقة من النشا دوبتها في معلقة من المية علشان عايزين نعمل صوص الجريفي بتاعنا، هنحطها على طول فيها. وكمان خدنا ربع كوباية بس من الكريمة، كريمة الطبخ. هنقلب قطع اللحمة كده فيها وهنسيبها لغاية ما الصوص يبتدي يغلي علشان النشا بتاعنا يبتدي يستوي ويتخن الصوص بتاعنا زي ما انتوا شايفين. وكده هي خلاص بقت جاهزة للتقديم. جربوا اعملوا شرايح اللحمة بالطريقة دي واعملوا جنبيها صوص الجريفي، ده هيعجبكم قوي. وكمان الصوص ده بيليق قوي مع البطاطس المهروسة.
جربوها وقولولي رأيكم، أشوفكم في وصفة تانية. Thank you.